تبون قولوا له عليها راك تكذب. اكتبوا له كذاب. عندها infection في الطرطوش تاعها، راحت la Belgique. انا البنات عندي infection في ترمتي، بعثوني الماريكان، ياك انا مشهورة وتحبوني، اعطوني الدراهم. انا ناضت لي قلوه هذيك اللي ما قلعوها ليش في العملية كما قال لك هو متحول، هي خرجت لي بجنب. كانوا مطلعينهم لي في l'estomac، وحده رخفت هبطت. واش ما تبعتونيش الماريكان؟ شكون يضحككم كيتي انا؟ وعلاش ما راكمش تسبوا ثما؟ انا ما نحبكمش. انطلقوا، نحسب الثلاثة تصدموا عليه. واحد، زوج، قولوا جيب جديد، اكتب جيب جديد، جيب الجديد. هاي طلعت اللي فيها l'infection. حنان ما قدرتش تطلع، واقيلا ما عندهاش la connexion مليحة. En fait حنان جاتها une infection في الجزائر، عطاوها un traitement، هذاك le traitement يا فيه بكتيري. لونا عيطي اختي شوية الله يسترك، مانيش نسمع فيك مليح. راكم تسمعوا فيا دوكا؟ تسمعوا؟ راكم تسمعوا فيا؟ هكذا نسمع فيك، oui. قلت لك صرات لها une infection urinaire، après صار un traitement في الجزائر، وفي هذاك في l'Algérie صار problème في l'estomac، donc même الماكلة ما تقدرش دير لها، même الماكلة ما تقدرش تجوز لها في l'estomac، donc son ventre il est gonflé، عندها deux enfants à charge، لازم عندها infection حاشاك في سوتها، ما تقدرش تاكل، كرشها منفخه l'estomac تاعها. دوكا واش جاب المهبل l'estomac؟ انا ما فهمتش l'infection هذه تاع القيعان هذه اللي تنفخ l'estomac. تقول على microbe هذه نامنها، infection في سوتها عطاولها الطبيب نفخت لها l'estomac، الماكلة ما تفوتش. هذا فيلم تاع ستيفن سبيلبرغ، فيلم رعب يا اختي. مكة ديما حبيبتي واش راكي يا خا، شحال توحشتها. ما متكلاشيني، نحبها مكة، نبغيها، الله غالب الحب قلوب. من تحت طلعت l'estomac، جمع الفلوس، جمع الاموال. ولي الحباب عيطوا لي في التليفون، او يكتب لهم او يكتب لهم. قالت له قلبك عامر بالايمان، vive ريبيكا العز. والبنات هم يقولوا كاينين اللي هذوك القحاب هذوك، ربي يقدركم. ديروا الخير في السواوي. قال لك هذا محمد هو اللي سرقت له. شكون محمد هذا اللي سرق له 30 اورو؟ يا اختي يا اختي، ولا غير laisse tomber، والله laisse. ال niveau يتجرجر. روحوا سبوه كيتكم، انطلقوا قولوا له تحية ريبيكا، vive ريبيكا الشابة، ريبيكا ال poupée، خليوه يتغزل، نموتوا على رورو الحلوة. وجهه راه كي القوداس. ولا راه كي القوداس بالفلتر هذاك، ولا لا نحي الفلتر يا راجل. تحية ريبيكا، هم يروحوا تاوعي، هم يروحوا، روحوا عند اوبيرا طانغو. قال لكم حكمتها infection في طرطوشه تاعها، وطلع لها الميكروب l'estomac تاعها، و l'estomac تاعها تنفخت، والنفخ هذاك ولات ما تقدرش تاكل. قالت لك خلاص ذبيناه العز. اكتبوا له تخرط. ما انا نكتبها له بال faux compte، ان شاء الله باك بيبلوكينيش. تخرط هاي ابعد يا ربي ما يفيقوش بليك هدايا. علاه تكذب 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 تكذب. شوفوا شوفوا، نعلمكم واحد الحاجة، خلينا نضحكوا شوية غير الاكتئاب. شوف ال train واش يقول يا اخي، ال train يدير، يقول شفتك تعطي، شفتك تعطي، شفتك تعطي، شفتك تعطي، شفتك تعطي. و l'ambulance تقول وين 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 وين. البابور يقول في ال bordel، في ال bordel. والعود كيعود يجري يدير هك. تكذب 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 تكذب، شحال كذاب. ليش عم تكذب على العالم من شان تجمع المصاري؟ كذاب وتهضر على نساء وما عندكش كواغط 20 سنة. La totale، la totale. شفتك تعطي، شفتك تعطي، شفتك تعطي، وين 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 وين، في ال bordel، في ال bordel. تكذب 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 تكذب، c'est كيف كيف. حبيبنا شتك تعطي، شتك تعطي، شتك تعطي، شتك تعطي، شتك تعطي، وين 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 وين. الاخر قالوا فريد رابحي وفريد رابحي وراجل عليكم كامل يا نمي. انا ما درت التاويل وعشت الحلم تاعي وليت امرأة. كيتك انت لا عشت الحلم تاعك، لا درت كواغطك، لا سوى العدوة. هاو حبس الهضرة عليا، نحبس الهضرة عليها. هاو صاي نساني ديرا بساط. هادو جابوهم لي من عنابة، هادو بساطة عنابة، فهمتيني؟ وهذا شوف كيش راه راقد عند رجليا، ها حال، ها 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 عنده الزنانة. هاك فرحان وليدي كي نسيت لك زنانتك. ها après نقول لكم الصراحه، نخاف ندي ذنوب الاولية هذيك اللي فيها infection، parce que العبد ما على بالوش واش راه كاين ولا ما كانش. انا ما نديش ذنوب، ما مخلوقه شحال عندي، mais ما نهضرش انايا. لا لا حنونه، يسبني واحد يموتوا عليا 20، يكرهني 0.5 على 10 من عبد. هم يعرفوني الناس يا الحنونة، eh oui راهم يتبعوا فيا من 2017. ماشي قالوا لك فيه في ترمتو la gauche، la droite، X وتذكيات تاع الدخان يا ناس. تذكي كبسوا كبسوا كبسوا، انا ما نقولكمش كبسوا، بصح اليوم كبسوا كبس كبيسوا ولا تحبسوا. يا مامي يا مامي شكون جا لعندي؟ يا مامي كيتي يا انا. لا لا ما تكبسوش صبعتيكم يا ناس، لا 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 لا، لا. يوجعوكم صبعتكم. عندي ما ندير بالتكباس mes amours، ما تكبسوش والله صبعتيكم mes amours، ينعلبوها التكباس نعييكم انا. واش ندير بالتكباس؟ يرحم باباك دوك نحبس ال live نروح نعطيهم ياكلوا يتعشاو. وش بيه وليدي؟ وش بيك؟ خدي وش بيها بنتي؟ شوفوا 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 ماماز. Oui شالكا، je kiffe ma chérie، j'adore ta façon. انا نحبهم ولادي، هي وياه. اوبيرا الكلاب تاعي عندهم الجنسية الروسية وعندهم الجنسية الفرنسية وال passeport تاعهم l'international، ما يسحقوش الفيزا باش يخرجوا. يا درا انت درت كواغطك ولا لا؟ لا ولا هذا خير منك. نزوج وليدي يدير الكواغط وانت ما تقدرش دير الكواغط، الله يعطيك. وليدي عنده جنسية روسية، الروسكوف نازدروفيا، وعنده الجنسية الفرنسية، ايوه، وبالكواغط وبال vaccin. وانت فاكسيناوك ضد العطايا، او كاين ال vaccin تاع العطايا، انا ما درتوش كي كنت صغيرة وليت نعطي. يا درا وانت. درته ولا ما درتهش كيتي؟ انا قول لي برك، قول لي برك، راني نروح. ياك داروا لك نتايا وليدي راجل، وليدي راجل. كل ما انا عندي passeport تاع فرنسا، ماما دارت لي، والله غير درت له passeport تاع فرنسا. هيا يا ولدي بركة ما تكتب في trans، كاع العرب ils fantasment، le fantasme collectif arabe على المتحولين. هذا واش تحبوا؟ المتحولين والعطايين على هذا هو وعلى القحاب، هذا هو ال sujet تاعكم ملي تنوضوا، فلانة قحبة، le fantasme collectif. الناس ت fantasmer غير على العطايا، ما عندكمش موضوع واحد اخر ياك؟ Vous avez pas de restaurant à faire, vous avez pas d'hebdomadaire à lire, vous avez pas de bouquin à ouvrir, vous avez pas de recette à faire, vous êtes des assoiffés. نهار وما طال وانتم تهضروا على العطايا. هذا يعز في زك، هذا لا بها ربي خلاكم زك. الكبت الكبت يا الحنونه، في صغرهم ياكل دجاج، ياكل القطط، القطط تاع الجزائر كل اغتصبوهم، على بها ما يديروش معاو كيما القطوط، يديروا معاو. كاع القطوط تاع الجزائر ما يبيعوكوش كيما القطوط، يديروا معاو معاو. سمعت واحد قلبي شقني، قلت هذا داه عريض. كاع ناكو كاع القطوط تاع الجزائر والطاروسات، وين ما كاينه طاروسه عضت حشاو. طول النهار وانتم تهضروا على القيعه، المتحول، عطايا، ابدا هضروا على حوايج واحد اخرين. انا من الدنيا راها تتقدم. هيا بيناتنا، شفتوا الشعب يهضر على الزوك كيما الشعب تاعنا؟ بالله عليكم قولوا لي est-ce que راني غالطه؟ Je m'excuse، ها الركوع لله، نركع لكم الا راني غالطه. طول النهار وما يهضروا على القاع، على الزك. هناك فلانة، هذيك قحبة، هذاك عطاي، هذاك تحول، هذاك قلب شواربه باش يمص، هذيك كبرت الترمة باش تجيب السومة. هذو هما les sujets تاع les Algériens. الشعب يموت على النيك وينتقد النيك. ارواح نتايا ودير المعادلة في راسك ولقاها. كل واحد يمد ترامو كيما يبغي، اللي بغى ما يمدش ترامو ما يمدهمش. اويلي وش بيكم؟ هذاك قال لك كيما هذاك صحفي هشام هذاك تاع التلفزيون، قال لك هضر مع مرته. علاش يا اخي؟ راجل يهضر مع مرة وهضر مع راجل، يقول انت قحبه ولا انت، يقولها واش يحب هي، يا اخي راضية وانت علاه؟ طول النهار وهما يعسوا في الترام. الاسم الخثير، العمر 36 سنة، المهنة عساس، يعس القيعان. ومن بعد يطلع يدير live يقول هذيك ريبيكا تفسد المجتمع، نوال يوكي علاه رحتو تلاقيتوها، لف هذيك انا كارولين مانوسية، مانوسية ولا ماسونية ولا ما عرفتش انا، هذيك الحبوبة كارولين ماسونية تسكن في هذيك البارطمة. واش نتوما من نيتكم؟ الماسونيين يسكنوا في القصورة وجوه النم. كارولين ماسونية الحيط تاعها مخبش. هيا دوكا انت يا رواحي ودخليها لي في راسي. ساكنة في باطمة في appartement، في باطمة في appartement والحيط مخبش، ماسونية. ربي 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 الله يكفرت نهار. ارواحي انت يا رواحي، راكي وش بيك يا شانيكا؟ وش بيك يا الغيار نتايا؟ وش بيك وش بيك وش بيك ولادي؟ اوبيرا في زوج عندهم les passeports، كيتي عندهم الكواغط. واه نجيبهم معايا لبرشلونة نتقهوى وانا وياك يا الكبده يا l'amour يا حنوني يا شخشوختي يا بربوشتي، باش توري لي ترمتك في الطواليت. انا توريها لي ندي معايا الدليل، نروح ما نجيش تما بلاش، جي توري لي مصاصيطك. طول النهار هما يعسوا. قال لك الاسم الخوثير، نكملوا. السن 36، السكن عند باباه، يرقد بالدالة في الصالون، هو يرقد من 3 ل 9. هذيك هي الدالة تاعو، صحت له من 3 تاع الصباح ل9 باش يرقد 6 سوايع زعما منظمة، فهمت؟ المهنة يعس الزكوكه في التيك توك، سارق الويفي من عند الجيران ويعس في الترمين. هذيك عطات هذيك، ومن بعد يدير لك live يقول لك لازم نحاربو. واش تحارب؟ حارب حالتك، حارب الهم اللي راك فيه، حارب اختك يا اختي، اختك وراها الاخرى متحجبه تحس بها بنت النبي، كي تشوفيها تقولي هادي هذاك واش ندير منها، عشان تتخور بالزرودية. اللهم وحده كيما انايا خرجت لها طاي طاي. غدوه ما نشوككش ما نصدمكش كي تهضر فيا. وهذاك طول النهار وانت فارد فارد فارد، وتحط في الفوتوشوب وتحط. جيب لنا جديد، انا ما يصيم لينا، بغينا جديد، جيب لي جديد، انا جيب لي جديد ربك، بغيت جديد عليا، راسي ضرني. فريد رابحي فريد رابحي، علاه تفكرني بلي كذا فريد رابحي؟ جيب لي جديد، انا باغية جديد، انا بغيت جديد، صاي خلاص. جيب لي جديد، جيب لي تصويرتي كي كنت bébé، جيب لي حاجة هكا تصدمني، ولا قاعد غير نفس الموال. صرا كيما فريد الاطرش، قال قاعوا في البلاع وقاعوا في الطين ويغني يا ليل يا عين. جبنا جديد مسيو، جبنا جديد مسوك الدرام. روح رد الكفة تاعك، ما تقوليش من بعد. انا فريد رابحي كما راك تقول، يضربني واحد بكف بلا ربي ما نرقد، كون ما نردهالوش وكان ما ننتقمش. يا بارد القلب، يا بارد القلاوي، يا المخصي، يا المخصي اللي عندك قلوه واحدة على بها ما فوتش l'armée. انت عندك غير خصوه واحدة ودرت هذا الشيء كامل، كان عندك زوج كيفاه؟ قول يضربني واحد وما ردهاني مراة، هاي متحول ماشي متحول، المهم مراة. عندي البزيزات وعندي المشقوق، البقبوق، الطقطوق، الفقفوق، البرقوق، الشنقوق، دق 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 شق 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 شق، الله غالب. وكون يضربني راجل بلا ربي ما نرقد، نخرج من دين ربي لا رقدت هذيك الليلة. لو كان ما نردهالوش نموت. هو ضربك ونحالك التليفون وقال لك اطلع على الدار، قلت له هيا اطلع معايا كيتي على الرخص هاويلي، وتزيد توري في وجهك. ها نحكم، شوفي ندب القرادش. يا وروح رد الكاف وما تديش معاك الشاوي لازم، parce que الشاوي راجل ويونس راجل، هذوك رجال ما يجيبوا بك الوقت، هذوك les hommes. ما تديش معاك العنان با les capables، روح وحدك رد الكف وشعل التليفون، كون راجل ماشي تسترجل بالرجال. قالك الرجال بالرجال والرجال بالله. روح نتايا وضميرك معاك، ضميرك الموسخ، شرفك المنعدم، ادي وروح رد الكف. ما تديش معاك الراجل هكا يتسمعك تتحاماو، هو كي جالك راس براس، ما خرجوش صحابو من الطوموبيل. دير كيما وقاعد تهضر في النساء، هو روح رد الكف كيتي ندبا هك ونزيد هك يا الرخيص اللي ما تسواش طول النهار وانت عاس. انا واش عندي زنانه ولا سويوه؟ لا لا، وزاد قال لهم ريبيكا تخبي ترميها parce que الناس يبانيطو عليها ما تحشمش. وقال لك زلة الراجلي حنوني، انا زلة بصح الراجلي ماشي ليك انت. ولا عاودت الترامي كيما راك تقول عند الطولي، عاودتهم الراجلي ما عاودتهمش ليك انت. على بها ما نوريش. كي تتعرى يقول لك عليها تعريت، وكي ما تتعريش يقول لك على ما توري في ترميها. شوفوا برك مرضى نفسيين. ريبيكا اجري الطفلة قالت له نروح لبلجيكا بصح بشرط ولادي يروحوا معايا. Bien sûr ماشي غير باش يديو ال paquet. بغيتي تداوي روحك ولا بغيتي ديري السياحة في بلجيكا؟ حنونه شوفوا. تبغي تروح لبلجيكا باش تداوي بشيشتها اللي نفخت لها l'estomac. قالت له بشرط ولادي يروحوا معايا. تزيدي تشرطي، لقيتي اللي يداوي لك سوتك ولا تزيدي تشرطي. هذه مقلب يا ناس باش تقعدوا عليه، قسما برب الكعبة باش يحشيوه لهم. وخلي والله كثرت نوها، الله كثرت نوها. جيش ديفا ريبيكا الحب الكبده و l'amour. وراكن abonner لك يا دين امك. La petite fille et son papa. هاي suivre un retour zéro follower. انا الاولى. هاي بصحتك. croit que c'est le bâtard qui a tué Lisa. Elle fout rien de ses journées. المرا قالت له انا نروح لاوروبا بصح بشرط ندي ولادي.